السلام عليكم، كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم البنات بواحد الطريقة ديال الطورطه. عندي واحد الطلبيه وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. راه واخا هاد البرد والله العظيم انا عرفتي شحال ما حطيت حتى فيديو في اليوتيوب، ولكن البرد اختي والله العظيم الا قتلنا البرد. اش غادي نقول لك، مع جينا قرابين الافران راه البرد بزاف. ايوا كما كتشوفوا هنايا قلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد الطورطه جينواز غزاله طويها العبيبيعه كما بغيتي. وغادي نعطيكم طريقه باش تزينوا الطورطه ديالكم بواحد الكره رائعة وزوينه بزاف بعجينه السكر والشكلاط، ونصوبوا التوني. وغادي تشوفوا ساهله وبسيطة، يعني كتشوفوها في هكا في باستريات وداكشي كيجيب لكم الله ما عتباش مصوبه، راه ساهله وبسيطة. علاش لا ما نصوبوهاش في ديورنا لوليداتنا هكايا لوليداتنا، ولا هكا تشدوا طلبيات بها. علاش لا، حتى الطلبيه ممكن، راه حتى حاجة ما صعيبة، غير توكلي على الله وربي غادي يسر الامور. بسم الله على بركة الله. كما كتشوفوا عندي 5 ديال البيض، وعندي كاس ديال السكر ما عامرشي بزاف، خصو غير واحد شوية، وقريصه الملحة. والبيض كيكون خارج من الثلاجة من قبل. دائما البنات دابا البارد وحتى في الصيف ما ديروش البيض في الثلاجة، الجينواز كيبغي البيض يكون خارج من الثلاجة بيومين من قبل. دابا راه البرد صافي. كما كتشوفوا كنطرب مزيان هذا البيض مع السكر مع قريصه الملحة حتى كيطلع ليا. كنأكد على ال batteur ديالكم كيكون في اقصى سرعة باش كيطلع لكم هذا البيض. كنطربو مزيان حتى كيولي بحال هكا، يعني حتى كيعطيكم واحد المنقر. ما كتحبسوش وتخليوه تطربوا وتخليوه تما عاوتاني تمشيو ديروا شي حاجة وترجعوا تطربوا، لا، une fois كتشدوا ال batteur في يديكم تبقى كتطلعوا البيض ديالكم حتى ما تحبسوش حتى تطلعوا البيض تطلعوا هذا البيض ديالكم. هنا عندي واحد المعلقة ديال قشر الليمون، قشر البرتقال، عندي جوج معلقات ديال الماء اللي كيكون دافي بحال اللي كنرضعوه لل bébé دافي. مع دابا البرد الا درتو الماء بارد راه غادي يجيكم، غتهبط لكم هذا الخليط ديالكم غيهبط. وعندي كاس ديال الدقيق اللي كيكون عامر بيدي كنبرك عليه مزيان حتى كيعمر، كاس الدقيق عامر مزيان، وجوج معلقات ديال المايزينا او النشا. صافي البنات هادو هما المكونات اللي عندي، وكنخلطهم من الاسفل للاعلى. داك الماء اللي درناه البنات كيخلي لكم الجينواز ديالكم ما كتهرس لكمش وما كتضيعش، كتبقى زوينة وطويها ولعبي بها كما بغيتي. هذا هو الدور ديال الماء. صافي كنبقى نضيف الكاس ديال الدقيق دفعات مع المايزينا اللي عندي، جوج معلقات كبارين بومبيين ديال المايزينا او النشا، وكاس ديال الدقيق كنقول لكم اللي كيكون عامر حتى كنعمرو بيديا، كنبرك عليه بيدي حتى كيعمر. صافي كنبقى نخلط وكنضيفو دفعات داك الدقيق ديالنا. في هاد الاثناء الفران انا شعلته من الاسفل ومن الاعلى، وكنطفيو الاعلى وكنخليوه غير الاسفل، الفران ديال الغاز. صافي كما كتشوفوا عندي الورق الفران دهنتو بشوية زيت باش ما يلصقلياش، لان عندي الورق ماشي زوين. صافي وغادي نضيف هاد الخليط ديالي وندخل لاطه الفران طيب. العافية كتكون من الاسفل متوسطه، تقريبا كدير لكم واحد 20 دقيقة او ربع ساعة هكاك على حسب الفران ديالكم. انا دات معايا 20 دقيقة. المهم من الاسفل حتى كطيب من الاسفل عاد كنشعل عليها شوية من الاعلى. هنا خرجتها باقا سخونة كما كتشوفوا، كنقلبها باش نحيد هاد الورق ديالها، هي راه باقا سخونة يلا خرجتها من الفران. صافي البنات كما كتشوفوا هنا ما تخافوش منها، حيدوا هاد الكاغط ديالكم. غادي نعاود نقلبها. علاش نقلبها البنات؟ باش كيبقى داك الوجه الفوقاني الا خليتوه غادي تلصق لكم في الكاغط. رجعوها كي كانت وشدوا les génoises بيديكم باش ما طيح لكمش الجينواز. صافي كما كتشوفوا هنايا باقا سخونة ورطبه وزوينه، ولكن هنا غادي نغطيها انا دابا. قد ما كتخليو الجينواز ديالكم تبقى واحد الساعة ولا جوج سوايع كترجعوا تلقاوها رطبت رطبه وزوينه، لويوها كما بغيتو. بغيتو تخدموها ال cake Swiss roll من الاحسن انكم تخليوها واحد الساعة عاد ترجعوا لويوها. ما تلويوش هاد الجينواز ديالكم تخدموا بها ال cake Swiss roll وانتم باقا سخونة وانتم كتلويوها، لا كتهرس ليكم. شوفوا هانتوما بعد ما دوزت ليا انا واحد جوج سوايع ومشيت ليها باش غادي نقطع الجينواز ديالي، لعبي بها كما بغيتي، كنطويها كنلويها ديري بها اللي عجبك. المهم خليها تبرد عاد ديك الساعات لويها في ال cake Swiss roll ولا قطعيها ولا اللي عجبك. صافي كما كتشوفوا عندي واحد الاطار، هذا الاطار عندي كيتزيد وكينقص، يعني اطار اللي غنهز ليا طورطه فيها كيلو، المهم قريبه كيلو ونص. صافي غادي نقطعها، راه غير شدت ليا غير واحد طريف من هاد الجينواز ماشي بزاف غير شوية. غادي نقطع واحد جوج طروفه اللي بغيت انا على شكل مربع، وانتم قطعوا هذا الاليل ولا اللي بغيتو. هذا هو اللي شاط ليا غير واحد طريف صغيور تما، يعني ما غيصلح ليا حتى شي حاجة هذاك اللي بقى ليا. الا صغرتوا الجينواز ديالكم بحال مثلا كيلو راه غيبقى لكم جوج طريفات باش تعمروا على حساب هكا الحجم ديال الكيلو، غتبقى لكم واحد جوج طريفات تقدروا تستعملوهم نتوما هكا راسكم في الدار، ولكن انا راه ما بقى ليش، يعني جاتني نيش انا حساب. صافي كما كتشوفوا هنايا صافي غنشد جوج طروف اللي بقاو لي هكا قطعتهم، كنريغلو في التقطاع كنقادو الجينواز ديالنا ونقطعو. هنا غنخليو الجينواز البنات على جنب نغطيها ونرجع معكم لعجينه الشكلاط او السكر. كنقولوا لها عجينه الشكلاط لان داخل فيها الشكلاط. وكنصوبوها بالسكر glacé. عندي هنايا نص ورقة ديال الجيلاتين، غادي نقطع نحيد غير الربيع ديالها، نص ورقة غناخذو غير الربع ديالها. وكما كتشوفوا هنايا عندي 7 القطع ديال الشوكولا ديال كالا، 7 القطع الشوكولا ديال كالا، وهاد الربع وريقه ديال الجيلاتين. غادي ندوز كاع هاد الوريقه هاد عفوا هاد كالا فوق الماء، نديرها في حمام مائي حتى كتذوب ليا فوق النار، ونحيدها فوق النار وندوز ندير واحد المعلقة صغيرة ديال الكليكوز، معلقه صغيرة ديال الكليكوز. صافي البنات، هانتوما كتشوفوا هذه هي المعلقة الصغيرة ديال الكليكوز، كنضيفوها وهو هكا في هاد الشكلاط عندنا في حمام مائي سخون. هنايا كنعصر داك الوريقه، داك الربع وريقه، ربع وريقه راه غير شوية ديال الجيلاتين، كنعصرو ونضيفو. وهنايا غنبقى ندير من بعد ما كنخلط مزيان ديك الوريقات الجيلاتين مع ديك الكليكوز، كنخلطو مزيان. الا شفتوها ان الكليكوز تكلل ليكم وما بغاش يتسرح ليكم، رجعوه شوية فوق حمام مائي يسخن ليكم، وعاد ضيفوا ديك الورقة ديال الجيلاتين، ديك الربيع الوريقه، يعني نص ورقة قسمنا حيدنا منها غير الربيع، كنشدو نص ورقة وكنقسموها في النص. صافي البنات، هنايا تشوفوها نتوما كتشوفوا دابا من بعد ما خلطت داك الجيلاتين مع واحد المعلقة كبيرة ديال السكر او جوج معلقات، المهم نتوما كتبقاو ديروا السكر حتى تحصلوا على واحد العجين كيكون شوية ماشي رطب ماشي قاصح. انا درت جوج معلقات ديال السكر بودره، السكر glacé جوج معلقات. هنايا قسمت هذا العجينة ديال الشكلاط، قسمتها لان غادي نلونها. هذا الطريف اللي عندي كما كتشوفوا درت فيه الملون ابيض باش كيجيني اللون ناصح، ابيض ناصح كما كتشوفوا. شفتوا اللون الاخر هو هذا كيجي بحال les blanc cassé، وهذا ابيض. واللي بقى ليا عاوتاني واحد شوية غادي نقسمو بحال هكا، غير شوية بغيت شوية في الاسود باش نصاوب به الكره. المهم كتضيفوا الملون على حسب الرغبة، الملون كتضيفوا بشوية بشوية حتى تحصلوا على داك اللون اللي نتوما باغيين، اللون اللي بغيتو، اخضر اسود. انا استعملت هنايا اللون الاحمر باش نستعمل هنايا التوني، واللون الاسود والابيض اللي درت فيه شوية ديال الملون الابيض. صافي البنات، خليتهم على جنب من بعد ما صوبتهم، خليتهم على جنب. هنايا غندوز معكم الكره اللي غادي نزين بها الطارطه ديالي. كنشدو واحد تقريبا هكا واحد الكره، المهم ما تكونش كبيرة بزاف وما تكونش صغيرة عاوتاني بزاف. صافي كنحطها نكورها ونحطها على جنب. وهنايا كنكور كويرات غير صغيورين، غير صغيورين كيكونوا قد الحبة ديال الحمص، يعني كيكونوا غير صغيورين، كنكوروهم وتنحطوهم هكا على جنب. وهنايا هاد الكحله انا ما كورتهاش، كوراتها ليا بنتي، لان لا كورت انا اللون الكحل ورجعت قصت الكره بيدي كلشي غيتلون ليا باللون الاسود، فهمتوا؟ الا قصت اللون الاسود بيديا راه كلشي غيولي اسود، الالوان المغلوقه راه دغيا كتبان في اليدين. هنايا كما كتشوفوا ضفت هنايا في الكره هذيك الاسود، ديك الكره الصغيرة في الاسود هكا، وزدت لها 5 مع الجنيبات في الابيض. عاوتاني كنضيفوا وحده في الاسود ونضيفوا لها عاوتاني غير 3. في الاول كنضيفوا 5 وفي الاخر كنبقاو نمشيو كنديروا وحده في الاسود وكنضيفوا مع جنبها 3 في الابيض. صافي، وكتمشي بحال هكا حتى كتكملي، لان كيكون في الاول ضروري خصك تبداي ب5، في الاخر كتكملي 3 الحبات، كديري وحده اسود ديري 3 وتمشي هكاك حتى كتكملي الكره ديالك كلها. ساهله وبسيطة. هانتوما كتشوفوا البنات من بعد ما كملت صافي ساليتها كاملة، كنحاول نقادها بيديا، وردوا البال باش ما توسخوهاش بيديكم لان اللون الاسود راه دغيا كيطلق في اليدين. صافي هنايا غادي نقادها، كنكوروها شوية بيدينا بحال هكا شوية، نعاودو نكوروها باش تقاد ليكم. صافي كنحطها على جنب. صافي هنا غندوزو للتوني. كما كتشوفوا هنايا شديت العجينة اللي عندي ديال الشكلاط الحمراء وغادي نصاوب بها التوني. هنايا بعد ما كنطلق العجينة بالدلاك كنشدو هكا السكين وكنقطعو بحال اللي غنديرو مثلا شي مثلث، راكم عارفين. المهم باش نصاوبوا العنق ديال التوني هكا. صافي خصنا نديرو بحال الشكل اللي غنديرو شي مثلث. صافي هنايا كندوز عاوتاني تحت الباط اللي غنصوبو هكا اليد ديال التوني، كندير واحد الشريطه تحت من اليد، غير شريطه، ومن بعد كنقطع عاوتاني في الطول. هانتوما كتشوفوا. كنتمنى ان تكونوا فهمتوا وتكون واضحة، راه ساهله البنات، راه ساهله وبسيطة. الله يعطيكم الستر البنات، الله يحفظكم ويعطيكم قصر في الجنة ويعطيكم ما كتمناو في العواشر. الا ما بارطاجيو لنا هذا الفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي وخليو لينا لايكات ديالكم والتعليق ديالكم، والا بغيتو مثلا الفيديو يبقى يتحط كامل، يعني واخا غادي يكون طويل فيه مثلا نص ساعة 30 دقيقة، خليو ليا في التعليق، ما عنديش مشكل. انا قسمت لكم الفيديو باش ما يجيكمش طويل. هنايا درت اشريطه غير صغيورين باللون الاخضر ولصقتهم في اليدين ديال التوني وفي العنق، وهنا الرقم ديال 7 كنلصقوه، ممكن تلصقوا بالكليكوز. هاد العجينة ديال السكر ممكن تلصقوها بالكليكوز، الا شفتوها قصحت لكم لصقوا بالكليكوز داك الكويرات ديال الكره رقم 7 انا لصقته بالكليكوز. ان شاء الله يا ربي البنات الفيديو الجاي ان شاء الله خليكم مراقبين الفيديو اللي غادي يتحط من مورا هذا، غادي نعطيكم الطريقة ديال الطورطه باش عمرتها وال glaçage miroir اللي ساهل وبسيط، اي وحده تقدر توجد هذا ال glaçage. حنا كنعرفوا ال glaçage راه ملي كنوجدوا هذا ال glaçage miroir بعد المرة كنديروا فوق الطورطه ديالنا والكريمه كتطلع لك بالسخونيه ديال ال glaçage. هذا ال glaçage ساهل وبسيط وزوين غادي يعجبكم وتوجدوه غير بشوية عليكم وديروه فوق الطورطه غير بشوية اختي وانت مرتاحة. ما تمشيو فين، بقاو حتى ان شاء الله الفيديو الجاي وراقبوا معايا مزيان باش تستافدوا من جميع التفاصيل. وكنشكركم بزاف على المتابعة البنات، الله يحفظكم ويجازيكم بالخير. بارطاجيو هذا الفيديو وخليو لينا لايك ديالكم، التعليق ديالكم الزوينة، الله يكبر بكم وشكرا بزاف. السلام عليكم.